انا جيت. بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي وأعزائي متابعين قناة نتعلم معا في كل مكان في العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد فكري من الإسكندرية، لكم مني كل الاحترام والتحية. والفيديو بتاع النهاردة ده هدية من عبد الله محمد فكري وأمير محمد فكري وأحمد محمد فكري لأحبائنا الصغار زمايلهم في كل مكان في العالم. احبائي، انتوا عارفين ان قناة نتعلم معا مش مخصصة للاطفال، لكن تقدروا تفرجوا اولادكم وحبايبكم الصغيرين على الفيديو ده وتحملوه. ونبدأ نحكي القصة الجميلة بتاعت النهاردة. كان يا مكان، يا سعادة يا إكرام، وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. القصة بتاعتنا النهاردة عنوانها قصة الصياد الطماع، وهنتعلم منها عبرة جميلة ودرس مهم جدا، وهو ان الطمع يقل ما جمع. طيب نبدأ نقرأ القصة ونشرحها كمان باللغة العامية لحبايبنا الصغيرين. بالقرب من إحدى الغابات الواسعة كان هناك كوخ كبير يقيم به صياد بصحبة زوجته وابنه الصغير. كان الصياد يستيقظ كل صباح قاصدا صيد الأسماك وبعض الطيور والغزلان، وكان يعود كل مساء بالخير الوفير. الكلام ده يعني ايه؟ يعني كان زمان زمان كان في جنب الغابات، غابة من الغابات الواسعة، كان في كوخ. الكوخ ده كان بيسكن فيه راجل صياد كبير، كان معاه زوجته وكان معاه ابنه الصغير. الصياد ده كل يوم بيصحى الصبح قاصد ربنا سبحانه وتعالى، بيسمي بسم الله ويسترزق ربنا وبيسعى على رزقه، ويطلع يشتغل يصطاد السمك بالشبكة والسنارة والعدة بتاعته، وكمان بيحاول كان بيصطاد بعض الطيور والغزلان. الغزلان جمع غزالة. وبيرجع بالليل آخر النهار بخير ربنا، وبيرجع بالصيد والسمك علشان مراته تاكل وابنه ياكل. ومرت الأعوام تلو الأعوام حتى أصاب الصياد الكبر، إلى أن فقد القدرة على التجوال بالغابة بعد أن انحنى ظهره وضعفت قوته. وفي ذات ليلة اجتمع الصياد بابنه الذي أصبح صبيا كبيرا، وقال له: حان الوقت يا بني لكي ترعى أباك وأمك، فقد ضعفت قوتي وقلت حيلتي. الكلام ده معناه ايه؟ معناه ان بعد سنين طويلة الراجل الصياد ده كبر وعجز في السن، وكبر في السن وبقى ما بقاش يقدر انه ينزل يصطاد ويمشي ويتعب ويرمي الشبك ويصطاد السمك وكده ويجري، بعد ما طبعا عجز وظهره بقى محني وقوته بقت ضعيفة. وفي ليلة من الليالي قعد مع ابنه اللي بقى شاب كبير وقال له: دلوقتي بقى آن الأوان إن أنت تكمل مسيرتي يا ابني، وتنزل انت تشتغل وتصطاد وتكمل الحرفة بتاعتي، وترعى ابوك وامك في كبارهم، وتبتدي انت اللي تصطاد. فعليك الاستعداد غدا يا بني لكي تستقبل أول يوم لك في الصيد بعد أن أتممت تدريبك على ذلك من قبل. وهنا فرح الصبي فرحا شديدا، وفي الصباح استيقظ مبكرا وذهب إلى الغابة ومعه شبكته ورمحه بعد أن جهزت له أمه طعامه وشرابه. الكلام ده معناه ايه؟ ان الراجل الصياد ده قال لابنه: يلا بقى استعد، انت خلاص اتدربت معايا زمان كتير وانت صغير على الصيد، آن الاوان ان انت تبدأ اول يوم ليك في العمل واول يوم ليك في حياتك العملية وفي الصيد. وطبعا الولد فرح جدا وبالشغل الجديد الجميل دوت، وان هو يساعد ابوه ويبتدي يصطاد مكانه. في الصبح صحى بدري وصلى وبدأ يتوكل على الله علشان يروح للغابة، معاه الشبكة بتاعته، معاه الرمح بتاعه علشان يبتدي يصطاد، وأمه بدأت تجهز له الفطار والأكل والشرب عشان ياخدهم معاه.
وبعد أن أوصاه أبوه بالصبر والقناعة، ظل الصبي يسير داخل أرجاء الغابة باحثا عن بعض الطيور أو الغزلان الصغيرة، وعندما لم يجد أيا منها قرر التوجه للذهاب لصيد الأسماك أولا. الكلام ده معناه إيه؟ معناه إن بعد ما الراجل وصى ابنه إنه لازم يكون عنده صبر ويصبر عشان يقدر يصطاد، ويكون قنوع ما يكونش طماع علشان يقدر يعني ياخد رزق ربنا اللي هو بعته له ويقتنع بيه. ظل الولد ده فضل يمشي في أنحاء الغابة، في أرجاء الغابة، في أماكن الغابة، علشان يدور على طيور، على غزالة، علشان يصطادها بالرمح بتاعه زي ما والده علمه. ما لقاش، فقرر ان هو ياخد الشبكة بتاعته ويبتدي الأول في البحر أو في النهر اللي جنبهم ان هو يبتدي يصطاد السمك الأول. فذهب الشاب إلى البحيرة وظل يسير مسافة طويلة على شاطئها إلى أن وقع اختياره على بقعة ذات مياه عميقة بها أسماك كثيرة. وبعد أن وضع شبكته بالمياه وقتا طويلا بدأت الشبكة تثقل وتثقل، فأيقن الصبي أنها حملت كثيرا من الأسماك. الكلام ده معناه ايه؟ معناه ان الولد يلا قرر زي ما قلنا انه يروح يصطاد السمك في البحيرة، ومشى مسافة طويلة لحد ما استقر رأيه انه هو هيختار المنطقة دي انه يرمي فيها الشبكة، علشان المنطقة دي فيها مياه عميقة يعني مياه غويطة، فيبتدي يتجمع فيها السمك ويدخل جوه الشبكة. حط الشبكة بتاعته في المية واستنى وقت طويل، شوية وقت كده، وبدأت الشبكة تتقل وتتقل، فعرف ان الشبكة اتملت سمك. فبدأ الصبي يجر الشبكة، وقبل أن يخرجها بأكملها إلى الشاطئ فوجئ بوجود غزالة تختبئ من أشعة الشمس تحت ظل شجرة ضخمة بالقرب منه، فترك الشبكة من يده وأسرع بإحضار رمحه وأخذ يتسلل بهدوء شديد نحو الغزالة ليصطادها. وبعد أن أصبح على مسافة قريبة منها رمى رمحه رمية قوية لكنه لم يصب الهدف. الكلام ده معناه ايه؟ ان الولد دوت بدأ يشد الشبكة علشان ياخد رزق ربنا اللي هو بعته له، اللي هو السمك الكتير اللي في الشبكة. وقبل ما يخرج الشبكة بالكامل للشط بيبص وراه، لاحظ ان في غزالة جاية تستخبى من الشمس الجامدة علشان تقف تحت ظل الشجرة وتاكل وكده. فشافها فساب الشبكة ونسى السمك، ورجع الشبكة تاني في المية ورماها وسابها ومهتمش بالسمك، وجرى عشان يجيب الرمح بتاعه عشان يروح يصطادها. وفعلا مشى بالراحة خالص ورمى الرمح عليها رمية جامدة، لكن للأسف الرمح ما جاش على الغزالة. الرمح لم يصب الغزالة لأن الغزالة تنبهت وصارعت بالهرب، بينما تهشم الرمح، فشعر الصبي بالضيق الشديد والغضب بسبب فشله في صيد تلك الغزالة. وبينما هو في ضيقه وحسرته تذكر الشبكة التي لم يخرجها بأكملها إلى الشاطئ، فأسرع تجاه الشبكة، وحينئذ أصابه الهم عندما أيقن أن الأسماك استطاعت أن تجرها وسط البحيرة وتهرب. الكلام ده معناه ان طبعا الغزالة اتنبهت وهربت منه وما قدرش يصطادها، وما نبوش غير ان الرمح كمان بتاعه اللي هو رماه على الغزالة اتكسر، وزعل جدا وغضب. ففجأة افتكر الشبكة اللي هو كان سايبها، رجع لها علشان يشدها ويصطاد السمك بقى اللي هو كان سايبه. لقى فوجئ كمان ان الشبكة اللي كان حاططها السمك شدها لجوه البحيرة وهرب منها. وطبعا هذا الصبي عاد إلى بيته دون صيد ودون معدات الصيد. بعد أن قص لأبيه ما حدث قال الأب لابنه: لو لم يصبك الطمع في الحصول على الغزالة لكانت الأسماك والغزالة كلاهما من نصيبك، فالطمع يقل ما جمع، الطمع يا بني لا يجلب إلا الخسارة يا ولدي. الكلام ده بيقول ان هو دلوقتي ان الولد طبعا رجع لوالده وهو زعلان، من غير لا صيد ولا سمك ولا شبكة لان الشبكة ضاعت في البحر، ولا رمح اللي هو عدة الصيد اللي كان ممكن يشتغل بيها بعد كده تاني يوم اتكسر،
وزعلان، حكى لابوه اللي حصل. ابوه قال له انا قلت لك ونصحتك ان انت تخلي عندك صبر وتخلي ما تطمعش. الطمع يقل ما جمع. الطمع خلاك لا تاخد الغزالة ولا تاخد السمك ولا كمان يكون معاك عدة الصيد. لو انت كنت صبرت وطلعت السمك وبعدين ركزت مع الغزالة كنت هترجع بالسمك وبالغزالة وترجع جبت لنا خير من عند ربنا. يا ابني الطمع مش هيجيب لك غير الخسارة. نتعلم من القصة دي يا حبايبي الحلوين ان الانسان يتريث، ان الانسان يكون عنده صبر، ان الانسان يعمل اللي يقدر عليه وما يكونش عنده طمع وما يستعجلش، ويخطط لرزقه ويخطط لشغله خطوة بخطوة، ويبعد الطمع عن حياته علشان ياخد رزقه اللي ربنا بعته له خطوة بخطوة. اتمنى ان تكون القصة عجبتكم، ولو انتوا حابين اعمل لكم فيديوهات تانية كتيرة بقصص كتيرة زي ديت ارجو ان انتوا تكتبوا لي في التعليقات علشان اللي هيطلب مني ان شاء الله هتشجعوني ان انا اعمل لكم قصص زي دي كتير. وما تنسوش تعملوا لايك وشير للقناة على الفيس بتاعكم، وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان اي قصة جديدة تنزل تلاقوها عندكم على طول جايه لكم في رسالة في الاشعارات في وش الموبايل. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.